قال الحارث بن عباد: كأنا غدوة وبني أبينا غداة الخيل تفزع بالذكور، ضراغم ساورت في الحي يحمى عليها كل ذي لبد هصور، تجالد في كتائب من علي بفتيان كأمثال الصقور، بجنب عويرض لما التقينا ونار الحرب ساطعة السعير، فدانت تغلب في الحرب لما نزلن بداهيات في الأمور، وكانوا في اللقاء غدا تثاروا عناصرة بها لفح الدبور، فحام مهلهل لما التقينا وعرد حين مل من الهرير، فلو نشر المقابر عن كليب لخبر في الحفاظ بشر زير، ولو قتلوا جميعا في بجير لكانوا فيه كالشيء اليسير، بجير حين تشتجر العوالي غداة حوادث الخطب الكبير، قتلنا الحي من جشم بن باكر وأهلك ملكهم عند النفير، بناس من بني بكر عليهم طلاس السابغات من الحرير، وأهلكنا بني غنم جميعا مع القمقام ذي الشرف الكبير، وجالوا من سعير الحرب حتى بدت أقدام ربات الخدور، نقد مقيل هامهم ببيض قواطع طالبات للوتور، غداة صباحتهم شعواء تردي بأسد ما تمل من الزئير، كمات الطعن من رؤساء عز إليهم منتهى العاني الضرير، ومن ذهل بن شيبان وقيس ليوث الحرب في اليوم العسير، ومن أبناء تيم اللات عز توارثه الصغير عن الكبير، وإن تعدد بني بكر تجدهم ذوي القامات والعدد الكثير، حنيفة آل مكرمة وفاخر بهم يصلى بمنصبة القدور، وأحصر في الحمية من لجيم حماة العز في اليوم الضرير، وعمر في الوغى ألياث حرب كأن رماحهم أشطان بير، ومن عجل كتائب بالمذاكي ترى في كل يوم قمطرير، ومن أولاد يشكر كل سام طويل الباع كالقمر المنير، فما في الناس حي مثل بكر إذا افتخر المفاخر للفخور.